مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك. مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك. أتعلم فيها وأفرح، ألعب فيها وأمرح. مدرستي أمن وأمان، يا مدرستي يا خير مكان. مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك. مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك. أتربى فيها وأتعلم، أتكون فيها وأحلم أن أصبح طيارا أو طبيب بإذن الله العزيز الحميد. مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك. مدرستي مدرسة مدرستي فيها أصدقائي ومعلمتي. مدرستي مدرسة مدرستي يا مدرستي ما أحلاك.